السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
واحفظنا في أهلينا وأرحامنا، وأعد علينا رمضان والأعياد بالخير والرحمات واليمن والبركات والسلام، فأنت يا ربنا السلام، ومنك السلام، وإليك السلام، فأدخلنا الجنة بسلام. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وولي عهده الأمين، والشيخ محمد بن راشد وولي عهده ونائبه وإخوانه حكام الإمارات وأولياء عهودهم بكل خير. اللهم أدم على دولة الإمارات الاستقرار والرقي والازدهار. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد والشيخ حمدان وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله.